ليش؟ وزعوا لنا مرة من المرات، الحكومة كانت توزع جنط عليها خارطة العراق. نعم، هي أتذكر. برتقاليه ونيلي. انا قاعد، هذا الطفل البريء البريء، رغم كنت اول رحله شاطر هاي. انت وكحت. شاطر ووكح. شاطر. باوعت على الجناط، وحده نيلي، يعني فد 20 نيلي و20 برتقالي. جبت النيل مال ابو اول رحله رجعتها لابو اخر رحله، والنيل مالته رجعتها هنا، والبرتقالي خبطت عليهم خبط. قاموا الطلاب يفتح: ست هاي مو كتبي، ست هاي مو كتبي. ها، لان يشابهن كلهن. يشابهن الجنط. فبدلتهن. بين ما رجعوا. بين ما رجعوهن راح الدرس. المعلمة تباوع لي بس ما عندها حجه، شايف من ماكو دليل. شايف من ما تريد تظلمني شلون لزمتني. جنطتي ما مبدله، قالت انت يلا.